بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالمشاهدين الكرام ومرحبا بالطلبة الأعزاء. في الحلقة الثانية من برنامج جلسة علمية تحت عنوان آليات الحصول على المنح وفرص التدريب في أوروبا، مع الضيف ديالنا الكريم عادل الجوامع الذي نشكره على قبول الدعوة. دونك شكرا بزاف عادل على قبول الدعوة، على الترحيب ديالك باش تكون معنا ضيف وتبارطاجي مع الطلبه ومع الناس كاملين ليكسبيريونس ديالك وداكشي اللي كتعرف على المنح ولي ستاج الواحد باش يمشي يدوز ستاج على برا. اذا سي عادل، شكرا على التقديم وبكل فرح. شكرا بزاف. نانسي عادل، انت طالب في ماستر التنميه الزرقاء في المعهد البحري لتريستي في ايطاليا. Donc master in sustainable growth in OGC Trieste. Trieste, effectivement, oui. Ok. Trieste. بالإيطالية Trieste. بالإيطالية. حنا خلينا مع شوية د لونجلي وشوية ديال الفرنسي. تماما. دونك سي عادل، شكرا بزاف على القبول ديال الدعوة. مرحبا لسكينة، وشكرا، يعني الشكر موصول اللي كنتي بالدرجه الاولى والسي رشيد حتى هو يعني على الترحيب ديالو بالفكره، وعلى النادي يعني اللي كيشتغل مع الطلبه في كل ما هو علمي، في كل ما هو توجيه، في كل ما هو تطوير، ما احوجنا الى انديه والى طلبه والى يعني امثله في المثل ديالكم، خصوصا يعني احنا كنعرفوا البيداغوجيا التعليم المغربيه، كنعرفوا يعني سوء التوجيه اللي كيعاني منها الشباب المغربي. صراحه يعني المجهود الذي تقومون به فالله سبحانه وتعالى هو من يجزي عليه. ربي يجعله في ميزان الحسنات ديالكم. يعني هذا المجهود هذا يعني علم ينتفع به، وحنا يعني في المسار الاكاديمي ديالي انا شخصيا وبزاف الاصدقاء ديالي ما لقيناش هذا الشيء اللي نتوما كديروه دابا، وهذا هو الدافع والحافز اللي جعلني انني نفتح هذه القناه على اليوتيوب ونبدا نبارطاجي هذوك الافكار وهذوك المعارف وهذوك المعطيات حول المنح، حول كل ما هو تعليمي، حول كل ما هو توجيه. حيت انا في ذيك واحد المرحله يعني ملي كنت كنقرا في الثانوي وكان عندي طموح انني نمشي نقرا في الخارج، الحاله الماديه ديال الاسره ديالي ما كانتش كتسمح لي انني نحقق هذا الحلم هذا، حين انه يعني كانوا اجراءات اللي يمكن لي نديرهم ويمكن لي انني نتبعهم، ولكن ما كانش اللي غادي يوريك وما كانش اللي غادي يشرح لك هذه الاجراءات هذو، حيت كان واحد النوع اما احتكار المعلومه او ان المعلومه قليله، بحكم يعني بزاف ديال المعطيات اللي غادي نناقشوهم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. يعني حتى انا يعني كنشتغلوا تقريبا في نفس المجال اللي هو اعطاء نفس جديد وصوره جديده للجامعه المغربيه، اللي احنا يعني خريجين الجامعه المغربيه وكنفتخروا اننا تخرجنا من الجامعه المغربيه. الاعطاء يعني صوره جديده ونحسنوا الصوره ديال الطالب الباحث، سواء في الماستر ولا اللي في الدكتوراه او اللي من بعد الدكتوراه، حيت تبارك الله مغاربه كيمشيو للمختبرات الدوليه وكيشتغلوا تماك. نصحوا الصوره ان الدراسه والتعليم في المغرب راه يمكن لك به تقرا في احسن الجامعات الدوليه، وهذا الشيء هذا يعني ماشي ضروري تكون يعني شخص ميسور ولا كتنتمي لواحد الاسره ميسوره او لا تكون جيني، فالفرص متوفره، يعني فقط كل ما يخص هو البحث. شكرا مرة أخرى لاله سكينة على التقديم، وشكرا على الدعوة، وطبعا يعني ما غاديش يكون آخر لقاء مع الطلبة ومع النادي. نتمنى إن شاء الله في القريب الآجل أنه يكون شي لقاء شخصيا، أنني نمشي لأكادير وإن شاء الله نديروا شي لقاء تماك ونفتحوا يعني طاولة الحوار ونناقشوا مزيان هذه الفكرة إن شاء الله. مرحبا بك في النادي ومرحبا بك في كلية العلوم ديال ابن زهر. دونك بالنسبه لحنا كنادي الشباب الباحثين للكيمياء والبيئه بكليه العلوم اكادير، كنحاولوا اننا نعطيو شي حاجه للطلبه اللي يستافدوا منها وشي حاجه باش نعاونوهم.
سورتو في القرايه ديالهم، وباش تكون عندهم واحد الفكره على اشنو كاين، هادشي ديال لي بورس، هادشي ديال لي ستاج، ديال الخدمه. كنحاولوا ان شاء الله، هذه ما الا بدايه ان شاء الله، وباقي ان شاء الله اللي جاي. دونك سي ان شاء عادل، الله. عرفنا شويه على راسك، على المسار الدراسي ديالك. كنظن ان المسار الدراسي ديالك الرائع والكفاح ديالك هو اللي خلاك تدخل وتكتسب التجربه في هذا المجال ديال المنح والتدريب. مرحبا. الاسم والنسب عادل جوامع، 31 سنة. حاليا كنشتغل موظف بوكالة تهيئة موقع بحيرة مارتيكا في مدينة الناظور. المشروع الملكي اللي كيدخل في كل ما هو تنمية مستدامة وحماية للبيئة وتثمين الثروة السمكية يعني البحرية لبحيرة مارتيكا. يعني التحقت بالوكالة في 2015، ومن 2015 وانا كنشتغل المنصب المسؤول على الدراسات الطوبوغرافيه والهيدرو-باتيميتريه في الوكاله. يعني كل ما هو طوبوغرافي، سيغ، تيليديتيكسيون، كارتوغرافي، انا هو المسؤول في الوكاله على جميع الاشغال المسح العقاري والرفع الطوبوغرافي. هذا يعني حاليا. المسار المهني، بكالوريا سنه 2009 من الثانويه التاهيليه مولاي محمد بن عبد الله بمدينه العرائش. من بعد مشيت لمركز التكوين المهني وتخرجت سنه 2011 بدبلوم تقني متخصص في الهندسه الطوبوغرافيه. كان عندي طموح انني نكمل الدراسه ديالي، ولكن يعني بحكم بعض العراقيل اللي غادي نسردوها ان شاء الله يعني في الفيديو، مشيت اشتغلت. يعني مشيت خدمت واحد العام، يعني من 2011 ل 2012 ولجت سوق الشغل بعراقيلو، بصعوباته، بمشاكله، واستطعت الحمد لله انني ندير المكانه ديالي ونفرض الوجود ديالي. الشيء اللي ما خلانيش نكمل انا في الدراسه هو في العمل، هو هذاك الطموح وديك الرغبه اللي كانت عندي في متابعه مساري الدراسي. الشيء اللي جعلني انني نقدم الاستقاله ديالي في 2012 ونمشي ندير اجازه مهنيه في لا كارتوغرافي جيولوجيك جيوماتيك في المدرسه العليا الاساتذه في حي التقدم مدينه الرباط. الاجازه المهنيه خديتها في 2014، يعني من 2012 حتى 2014، حيت كان فيها سنتين. وطبعا الطموح، يعني الانسان يعني ملي كيطلع في درجه كيتزاد له الطموح، كتزاد له الفيزيون، كتزاد له الرؤيه، وكيزيد يكبر. يعني كيبغي انه يوصل لواحد النقطه اللي وصلوا لها بزاف ديال الاخوان. ما توفقتش، يعني بعون الله ولله الحمد ما توفقتش انني نتحصل على ماستر. يعني جي ايسيي دو بوستولي، يعني حاولت يعني نقدم بزاف ديال لي ماستر في المغرب، هنايا في المغرب. يعني بحكم ان الجيوماتيك اللي هو واحد ديسيبلين، واحد بولي ديسيبلينار، يعني متشعب ويمكن لك تستعملوه بزاف ديال المجالات. ما توفقتش انني نتحصل على ماستر. الى بي كنرجع لسوق الشغل. يعني اشتغلت في مشروع تي جي بي، قطار فائق السرعه، مع شركه صينيه. ومن بعد يعني التجأت في 2015، بديت مع وكاله مارتيكا الى يومنا هذا. في 2017 يعني من بعد ما تزوجت ومن بعد ما ولدت، ويعني الحياه ما كتوقفش يعني في الزواج ولا كتوقف في الخدمه. الحياه كلها طموح وكلها اراده، يعني كل نهار نفس جديد وكل نهار شي حاجه جديده. يعني من بعد حتى تزوجت عاد كتب لي درت ماستر في الاف اس تي ديال الحسيمه، كليه العلوم والتقنيات ديال الحسيمه، في الهندسه والبيئه الساحليه في الحسيمه. يعني كانت الدفعه الاولى. تحصلت الحمد لله على الماستر ديالي. وفي السنه الاولى ديال الماستر تماك بدات كتجيني هذه الفكره ديال المنح وديال التدريب في الخارج وديال الدراسه بالخارج، وبديت كنبحث. اذا بي كنلقى يعني انا الطريق سهل وفي نفس الوقت صعب. يعني ملي نقول سهل ماشي يعني ناخذوها يعني بهذه السهوله اللي حنا نقولوا عليها، ولكن راه كاينه عراقيل اللي غادي ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتكلموا عليهم كاملين. يعني ملي خديت الماستر ديالي بقيت بين مسارين، اما يعني نكمل في الريشيرش سيونتيفيك وندير الدكتوراه ديالي، او لا نشوف شي ماستر في اوروبا. الحمد لله يعني توفقت كذلك ومثال، وتحصلت على ماستر في فلو جي اس في انستيتيو دو جيوفيزيك ابليكي في جامعه تريستي في ايطاليا، اللي هو ماستر في التنميه الزرقاء المستدامه اللي انا كنديرو حاليا.
يعني بحكم كورونا هو يعني العائق اللي جعلني انني ما نمشيوش لايطالي. ويعني في هذا المسار هذا يعني تحصلت على بزاف ديال الفرص ديال التدريب، مشيت لمصر، هولندا. يعني كورونا جات اوبستاكل، يعني كانوا عندي تدريب في فرنسا، واحد وركشوب اليوم عالمي للماء في مورسيا في اسبانيا. يعني كاينه فرص، كاينه يعني ورشات كيداروا دي جورني سيونتيفيك، كيداروا تداريب اللي هما كتمشي من المغرب، يعني الطياره مخلصه، الترونسبور مخلص، كلشي ديالك كاين، يعني كلشي كيسوفي انك فينونسي. تاخذ المبادره وتقدم. يعني هذه كلشي. نعم تماما، كلشي مخلص. يعني خصك غير انت تاخذ يعني ديك المبادره والخطوه الاولى وتبدا، وان شاء الله كلشي كيجي بالتدريج. يعني كنتمنى هذا هو يعني عادي الجوامع من بعد البكالوريا حتى لدابا كل ما هو مهني واسري وبحث اكاديمي، وباقي ان شاء الله كنطمح يعني القادم ان شاء الله يكون احسن ان شاء الله. اللهم يسر، الله يوفق في القادم ان شاء الله. امين امين. سي عادل، واخا تعطي الطلبه واحد الفكره على المنح والتدريب والاهميه ديالهم، علاش تنصح الدراري باللي مثلا يدفعوا لي بوكس على برا، ولا فاش غيفيدوهم في حياتهم الدراسيه؟ كيف ما كنعرفوا يعني الدراسه في الخارج، يعني سواء يعني في دوله يعني اللي تابع لها النظام المغربي في التعليم بحال فرنسا بلجيكا وسويسرا، او لا في شي دوله اللي هي كتكلم بواحد اللغه محليه ولا اللغه الانجليزيه، فهذا كيعطي كيفتح افاق للطالب اذا كان كيفكر يرجع للمغرب، او لا كيكمل انه يكمل في مسار البحث العلمي، او لا يقدر يشتغل في هذيك المدينه اللي هي مثلا مشى ولا ديك البلد عفوا اللي مشى انه يخدم فيه. فمجال المنح باش نعطي واحد الصوره بعد الطلاب يعني الكرام، فالمنح شنو هما؟ يعني منحه كتختلف، يعني كيختلفوا، ولكن يعني الجوهر ديالهم كيبقى هو واحد مبلغ مالي ولا دعم مالي لهذاك الطالب باش انه يكمل المسار الدراسي ديالو. فكاينه منح ديال المراكز ديال المختبرات، كاينه منح ديال الجامعات، كاينه منح ديال المؤسسات الخيريه، كاينه منح ديال الحكومات، يعني حكومه الدوله كتدير واحد المنحه للطلاب. كيف ما كنعرفوا يعني المنح اللي كتكون منحه ديال الحكومه او منحه ديال الجامعه او منحه ديال المختبر، فكيكون واحد الهدف من موراها. يعني هذا يعني السؤال دائما كنتلقاه، شنو الهدف من واحد الدوله او واحد المختبر ولا واحد الجامعه انها دير لي واحد المنحه، انها تعطي لواحد الطالب واحد المنحه ويجي يقرا في البلد ديالها؟ اولا كاينه بعض المنح اللي كيشترطوا ان المعدل، كيشترطوا ان الطالب يكون متفوق دراسيا. يعني هنا هذيك الدوله او ديك الحكومه او ديك الجامعه فهي كتسيبلي واحد الفئه اللي كيكونوا كيسموا جينيوس سمارت، يعني كيكونوا متفوقين دراسيا. هي كتسيب لهم انها كتحتضنهم وكتعطيهم فرصه وكتوفر لهم جميع الظروف باش انهم يبدعوا في المجال ديالهم. ملي كنقول منح راه ماشي ضروري تكون الماط والفيزيك، راه كاينه منح ديال الموسيقى، ديال الرسم، ديال المسرح، ديال العقيده. انا تلاقيت يعني ناس كيقراو الشريعه في هولندا، يعني اللي كنت في هولندا في التدريب تلاقيت ناس كيقراو الشريعه المنحه دوله هولندا. يعني هذا الدافع الاول. بالنسبه لمنحه الحكومات فكتكون يعني المساله الاولى هو اللي هضرنا عليها، هو احتضان هذاك الطالب وتكتسبه وتاكد باللي واحد العقل غادي يبقى لك في البلد ديالك يشتغل معاك. وكذلك ومثال يعني وكذلك يعني كتضمن باللي هذاك الطالب اللي غادي يجي يقرا في البلد ديالك، خصوصا اذا كانت اللغه اللي غادي يقرا بها هي اللغه المحليه للبلد، بحال المنحه الروسيه او المنحه التركيه او المنحه الصينيه، فكتشترط عليك انك تكون قاري المستوى مثلا واحد العام ديال اللغه المحليه. فهنا الدوله يعني كتفكر في كل ما هو انفتاح على العالم الخارجي، انهم ما كيبقاوش منغلقين على راسهم. فهي كتحتضن واحد الطالب مثلا من المغرب مشى يقرا في تركيا، غادي يقرا باللغه مثلا التركيه، فهذاك الشخص غادي يولي سفير للثقافه وللغه وللتاريخ التركي في المغرب. يعني ملي غادي يرجع للمغرب غادي يرجع بلغه، غادي يرجع محمل بزاف المعطيات اللي هي كتعكس التاريخ التركي. هذه من جهه. من جهه اخرى ان ملي كتقرا باللغه التركيه يعني كنعطي غير مثال باللغه التركيه، كتكون يعني في واحد النسبه كبيره انك غادي تخدم في تركيا، من غير اذا كان يعني نظام التعليم او مثلا البرنامج اللي غادي تقراه غادي يكون باللغه الانجليزيه.
يعني هذا من بين المخططات، يعني هذا كجواب على شنو الهدف من المنح. يعني هذا يعني حتى الحكومات ملي كتوفر منحه او للجامعات فهي عندها بزاف ديال الاهداف وبزاف ديال النقاط اللي هي مسطره اللي كتشتغل عليهم من خلال مجال المنح. فحتى الجامعه ملي كتوفر واحد المنحه فهي كتقيس واحد الفولي ديال الطلاب الاجانب في الجامعه. اذا مشينا لموقع توب يونيفرسيتيز اللي هو فيه الرانكينغ يعني تصنيف احسن الجامعات، فكنلقاو كاين واحد التنقيط على نسبه الطلبه الاجانب في هذيك الجامعه، وحتى هو كيتاخذ عليه الجامعه واحد لابار، ماشي الجامعه مصنفه غير بالموقف بالبحث العلمي ولا بالجوده التعليم ولا بالتاريخ ديالها، فحتى نسبه استقطاب الطلاب الاجانب فحتى هو عنده واحد النسبه ديال التنقيط. يعني ملي كنجيو لجامعه هارفارد وكتوفر لنا الجامعه مثلا واحد المجموعه من المنح وكتجيب واحد الطلبه من دول العالم اللي كيشاركوا وكيدعموا البحث العلمي في الجامعه، جوده التعليم في الجامعه، فالجامعه هنا شنو كتربح؟ مثلا ناخذ جامعه هارفارد في الاخر، يعني شنو كتربح الجامعه؟ كتربح بحث علمي، يعني جابت واحد النوابغ يعني عطاتهم دعم، ربحات بحث علمي اللي غادي يوفروا ليها بزاف ديال لي ريشيرش، بزاف ديال البرامج، بزاف ديال المعطيات اللي يمكن لها انها تنفيستي فيهم من بعد. كيوفروا ليها، ونرجعوا دائما للمثال ديال هارفارد، ف 160 جائزه نوبل فهي من حصه جامعه هارفارد في الاخر، يعني 160 جائزه نوبل. يعني هذوك الطلاب اللي هي كتجيبهم فكيتوفقوا في المسار وفي الابحاث ديالهم وكيتحصلوا على جوائز عالميه اللي كترفع من القيمه ديال الجامعه. فهذا حتى هو نقطه خصنا نردوا ليها البال. يعني هذه يعني فكره عامه حول المنح، انها ماشي شي حاجه اللي صافي كيعطيوك الفلوس هكا، كيعطيوك الفلوس وكيوفروا لك جميع الظروف باش حتى انت تكون منتج، حتى انت يعني ولكن حتى انت الا مشيتي خصك تخدم ولا ترجع لبلادك تخدم، تستافد ويستافدوا منك. تماما. ضروري يعني هذا يعني من بين، يعني حاولت ما امكن نعطي فكره حول المنح وكذلك ومثال يعني الطلبه باش يعرفوا باللي هذا المجال هذا راه ماشي مجال فارغ، يعني راه فيه بزاف ديال الحظوظ. يعني الانسان غير يتوكل على الله ويبدا، يعني سواء اذا كان باغي يدوز ستاج كاينه اجراءات، كان باغي يدوز منحه كاينه خطوات ووثائق خصو يوجدها، كان باغي مثلا يمشي يحضر واحد الورك شوب او واحد السيمينار ولا واحد الكولوك حتى هو يعني عنده اجراءات ديالو. ان شاء الله غادي نشوفوهم في التدريج ان شاء الله. ان شاء الله. وحتى كنظن ان الواحد مثلا الا مشى دوز ستاج على برا ولا مشى دار شي بورس، حتى الدوسي ديالو باغ اكزومبل مثلا لي زيتيديون ديال الماستر بامكان انه مثلا في داك البروجي دو فان ديتود ديالو يمشي يقلب على شي بورس ويمشي يدوز ستاج ديالو على برا، وفي لي لابوغاتوار كاينين لي مويان تما، كاين كلشي، كاينين لي زونكادرون تما، ويعني كينفعك في السي في ديالك وكتستافد، كتكون اكسبيريونس زوينه. وسورتو ان مثلا حتى لي دكتورون راه كيمشيو كيدبروا على لي ستاج. مثلا يقدر شي واحد يكون في المغرب يكون واحل في شي ماتيريال ولا شي حاجه ما عندوش هنا باش يخدم، يقدر مثلا يبوستولي لشي بورس، وكاينين دي بورس دو موبيليتي كيمولوا لك انك تمشي دوز ستاج في شي بلاصه. مثلا كتختار انت شي بلاصه، شي يونيفرسيتي ولا شي حاجه كتمشي كدوز فيها ستاج، هما كيعطيوك كيخلصوا عليك البيي دافيون، كيخلصوا عليك الطياره، كيخلصوا عليك ديك المده اللي غتجلس تما. يعني بحال كتمشي وانت مرتاح، كتاخذ اكسبيريونس وكتمشي ان هذا كينفعك حتى في السي في ديالك، في الدوسي ديالك. راه كتسمى مشيتي ودرتي حتى لي زاناليز ديالك، درتي مثلا شي حاجه وحلتي فيها في المغرب ما كايناش، كتمشي كديرها. تماما. ف يعني الفرصه اللي كتعطى لك راه كتفتح قدامك يعني ابواب كبيره جدا. علاش؟ ملي كتمشي كتلاقى بواحد الناس اللي ما جايين بارتو من لو موند، يعني وكي كيبدلوا لك يعني الفكره على بزاف ديال الحوايج. تقدر تلاقى مع شي واحد عنده مثلا فينونسمون ديال شي بحث. انت مثلا عندك ماستر، اذا كان عندك مثلا شي بروبوزل، يعني عندك واحد البروبوزل، واحد بروبوزيسيون دو ريشيرش، وتلاقيتي مع واحد الاستاذ بروف يونيفرسيتير في هذاك اللابو ولا في ديك الجامعه وحطيتي له الفكره وحاولتي تقنعه وبينتي له الموتيفاسيون. فهنا غادي نتكلموا على الموتيفاسيون اللي هو واحد النقطه مهمه. هما كيامنوا بالنتا شنو باغي،
بينتي له يعني واحد البروبوزل ريسيرش، راه غادي انه يريكومونديك وغادي يلقى لك يعني الدعم، وغادي يوفر لك الارضيه باش انك تجي ودير الابحاث ديالك وانك تبوستيلي لي زارتيكل. يعني هذا راه واحد لافونتاج ما يمكنش تحسب يعني النقط الايجابيه ديال هذا الستاج ديال مشيتي ديرو، ولا اذا مشيتي تقرا، او اذا مشيتي حضرتي شي كورس. يعني كنصح الشباب يعني ما يملوش من هذه المساله هذه، انهم يشتغلوا عليها. وراه كلشي تقريبا عنده اخذ ورد، عنده واحد البدايه وعنده نهايه. وما حد يعني الانسان باقي شاب وباقي يعني كيف ما كنقولوا ديال راسو، ما عندوش التزامات اسريه ولا مهنيه، فيتوكل على الله، يقدم، يوجد الوثائق ديالو، حنا غادي نشوفوهم ان شاء الله، ويتوكل على الله ويبوستيلي ان شاء الله. وحتى اللي عنده التزامات العائليه، راه تجربه كمثال انت نيت، زعما الواحد ماشي يقول يدير شي اعذار، مثلا يقول لا انا راه مزوج، راه عندي وليدات، ولا هذا ما غاديش ندير. كلشي عنده الحق، وكلشي عنده الفرصه انه تماما، كلشي عنده الحق، وي كلشي ممكن. دونك نهضروا شويه على، واخا تقول لنا شويه ديال كيلك يونيفرسيتي، الجامعات اللي كتعطي المنح باش تقرب شويه الطلبه، من تعطيهم فكره على هذه الجامعات باش يعرفوهم، اللي حتى الواحد اللي بغى يدفع على شي حاجه ان شاء الله. بالنسبه للجامعات اللي كيعطيو المنح، انا يعني هي ما يمكنش يعني نركزوا على جامعه واحده، حيث المنح فهي تعطى، فهي موجوده. اذا ركزنا على جامعه واحده فغادي نقصيو بزاف ديال الجامعات. اللي هذا فضلت يعني نتكلموا على مواقع رسميه ديال الحكومات ديال الدول. يعني اختاريت ما عرفتش فين نديرو كلا سكرين، انا نبارطاجي يعني ليكرون ديالي باش اننا نحاولوا ما امكن نعرفوا هذه المواقع الرسميه. انا اختاريت تقريبا واحد 4 ديال المواقع الرسميه اللي انا شخصيا كندخل كنقلب فيهم، كنبغي شي معلومه على شي دراسه في بلد معين، فكندخل لاحد هذه المواقع الرسميه. مثلا غادي نبغي، انا اختاريت تشاينا، الصين، بحكم ان يعني بزاف ديال الطلبه مغاربه كيمشيو يقراو في الصين. اختاريت هولندا، دوله هولندا. اختاريت روسيا كذلك، ومثال اختاريت ايطاليا بحكم انني فيها دابا. واختاريت نيوزيلندا، يعني من يعني بعيد عن اوروبا، اختاريت يعني قاره اخرى، يعني ما بغيتش نزيد يعني كندا ولا الاسترالي باش زعما ما نشارجيش بزاف المعلومات. فكيف ما كتشوفوا قدامكم الاخوان هنايا في الليكرون، فهذه هي المواقع الرسميه للدراسه احد هاد الدول هذو. بغيت تقرا في تشاينا، سي عادل ما كنسمعش، واقيلا تقطع. دابا مزيان. مشات الليكرون واقيلا ياك؟ وي مشات. داكوغ، انا نشوف نعاود نبارطاجيها. ماشي مشكل. دابا مزيان. داكوغ. فمثلا هنايا امامنا الموقع الرسمي للدراسه في ايطاليا. يعني كيف ما قلت، ما غاديش مثلا غادي نبغي نمشي نقرا في ايطاليا، ما غاديش نتسنى شي واحد يجي يوري لي الطريق كيفاش، ولا ها الموقع الرسمي كاين. ناخذ الوقت الكافي، نهار، اسبوع، شهر، نقلب على المعلومات، حيت يحطوا المنح، يحطوا التداريب، يحطوا يعني الدراسه، الابحاث، اي حاجه كتحط في الموقع الرسمي للدراسه في ايطاليا. وحتى الاجراءات، يعني ملي كنتكلم على الاجراءات فهنا كنقصد يعني اجراءات مثلا اختبارات اللغه، اجراءات التقديم للجامعه، تقديم للمنحه. حيت بعض المرات يعني يعني كيفرقوا بين التقديم للجامعه والتقديم للمنحه. يعني كتدير واحد الدوسي اكاديمي وكتقدمه للجامعه وكتاخذ لاكور من الجامعه، وعاد كتمشي للمنحه. وبعض الاحيان يعني كيكون يعني ديفينيت، يعني دوسي واحد، يعني كتقدم للمنحه وفي نفس الوقت كتقدم للجامعه.
علاش يعني باش الانسان الطلبه الاخوان ما يكونش عندهم واحد اللبس يعني يقول صافي راه غادي نعمر مره واحده، لا، كاينه اجراءات وكاينه مراحل حنا غادي نتكلموا عليها. يعني غير بالنسبه شويه ديال للدراسه في الصبر ايطاليا ديال بحكم لا انني حاليا موتيفاسيون. خص الصبر، يعني خص واحد النفس طويل والانسان يتوكل على الله. يعني غادي نرجع لايطالي وغادي نتكلم على هولندا حيث هما التجربتين الاخيرتين اللي عشت في التقديم للمنح، ونحاول نعطي واحد النبذه خفيفه على الوثائق. فكيف ما قلت، ها هما المواقع الرسميه لا ديال تشاينا، الدراسه في تشاينا، ولا الدراسه في هولندا، ولا الدراسه في نيوزيلندا. فالمواقع الرسميه ان شاء الله يعني غادي نصيفط لك لي ليان اختي سكينه باش ديروهم يعني بالديسكريبسيون ديال الفيديو من بعد اللي بغى انه يشوف هاد المواقع من بعد. بالنسبه للدراسه في ايطاليا يعني انا كنت معفى من اختبار اللغه بحكم انني كان يعني الماستر اللي غادي نقرا فغادي نقرا باللغه الانجليزيه. هذا بحد ذاته فهو نقطه ايجابيه انك تتكلم اللغه الانجليزيه ماشي اللغه الايطاليه. بالنسبه لتقديم الملف فهنايا في المغرب، يعني غادي نتكلم على المغرب طبعا حيت راه كيشوفونا المغاربه هما اللي يتفرجوا في الفيديو ان شاء الله. ففي المغرب نظام التعليم الايطالي كيطلب واحد المطابقه ديال الدبلوم ديالك. هذه نقطه مهمه ونقطه اساسيه اللي هي كتاخذ هذاك الدبلوم سواء البكالوريا الدوغ ولا الدوب ولا الماستر ولا ليسونس، خصك دير له المطابقه. عرفنا الاجراء ديال المطابقه كيفاش كيدار، يعني ما كاينش زعما سي عادل باقي مشى عاوتاني البارطاج ديكرون. الو مشى عاوتاني البارطاج ديكرون. ماشي مشكل، دونك نكملوا هكا يمكن حيت ما غاديش تحتاج ليكرا يمكن بزاف. داكوغ صافي مزيان. بون يعني نرجع للاجراء ديال المطابقه في المنحه يعني في التقديم للدراسه في ايطاليا. فهاد الاجراء ديال المطابقه كاينه جوج ديال الطرق. كاينه الطريق اللي هي قصيره ولكن ساكوت ان بو شير، يعني كتكلفك واحد المبلغ مالي اللي كيتراوح تقريبا حتى 180 اورو. وكاينه الطريق اللي هي طويل وكتحتاج الصبر وكتحتاج شويه ديال الاجراءات. بالنسبه للطريق الاولى فانا ما درتهاش، اللي هي كاينه واحد الوكاله تابعه للاتحاد الاوروبي اللي عندها شراكه مع انظمه التعليم في العالم. هذه الوكاله هذه هي اللي متكلفه انها كدير المطابقه، حيت عندها تواصل مع وزاره التعليم والبحث العلمي هنايا في المغرب. يعني ما كتعطيهم حتى واحد الدبلوم، هما كيرسلوه للوزاره هنايا، والوزاره كتعطي الراي ديالها في هذاك الدبلوم، واش كيعطيك والقيمه ديالو وعدد الساعات والموديولات اللي قريتي، وكيخرجوا لك واحد اتيستاسيون بالايطاليه اللي فيها المطابقه ديال هذيك الشهاده ديالك. انا راه عندي هنايا ديال الاخر من بعد انا نوريها لكم ديال الماستر ديالي. الاجراء الثاني هو اللي درت انا اللي هو كتاخذ هذاك الدبلوم ديالك الماستر ولا الاجازه، كتمشي كدير له الاوبوستيل، شهاده الاوبوستيل. يعني هذه الشهاده ديال الاوبوستيل هو واحد الوثيقه اللي المغرب سنا واحد الكونفونسيون انترناسيونال اللي فيها شي 130 دوله اللي كتسمى معاهده لاهاي. هذه الوثيقه هذا الاوبوستيل كيخول يعني توحيد الوثائق. يعني ملي كنجيب انا اوبوستيل ديال شي دوله اوروبيه مع الاوبوستيل ديال المغرب فكيسهل عليا قراءه هذوك الوثيقتين. يعني ماشي كل دوله عندها الميزون باج ديالها وعندها الاجراءات كيفاش كتحط هذيك الوثيقه واللغه المحليه. فالاوبوستيل جا باش يوحد هذوك الوثائق. فانا كندير الاوبوستيل ديالي في العماله، كنمشي للعماله ولا الولايه كندير الاوبوستيل ديال الدبلوم. يعني هنا كيوليو عندي جوج ديال الوثائق، عندي الاوبوستيل ديال الدبلوم وعندي الفوتوكوبي ديال الدبلوم. من بعد كناخذ هذاك الاوبوستيل هو الفوتوكوبي وكنديه عند الترجمان المحلف للغه الايطاليه، وغالبا راه كاينه الاكثريه ديالهم كاينه في كازا، في الرباط، في بني ملال وقيله، وفي مراكش. الترجمان المحلف للغه الايطاليه ملي كيترجم كيدير لي في الورقه ديال الترجمه كيترجم لي الاوبوستيل وكيترجم لي الدبلوم للغه الايطاليه. زائد يعني هنا كيوليو عندي ثلاثه ديال الوثائق: الدبلوم، اوبوستيل، والترجمه الايطاليه. من بعد هاد ثلاثه ديال الوثائق هادو كنديهم للمحكمه.
يعني راه واحد الاجراء كيف ما قلت اجراء طويل وفيه واحد الفايفيان. يعني انا ساكن هنايا في الناظور، ديبلاصيت حتى للرباط بور لا بروميير فوا باش ندير الترجمه، ورجعت حتى للناظور يعني المحل السكنه باش ديت الاوبوستيل للمحكمه الابتدائيه، ومن بعد رجع لي الاوبوستيل عاد ديتو للدار البيضاء الكونسولا ديال ايطاليا. المهم انا يعني نكمل الاجراءات. كتمشي للمحكمه وكدير اوبوستيل ديال المحكمه، حتى هو عاوتاني عنده الاجراءات ديالو. من بعد كيعطيوك المحكمه لوبوستيل، كيوليو عندك ملف فيه 4 ديال الوثائق، يعني ديبلوم، فوتوكوبي ديال الدبلوم، ترجمه ديال الدبلوم والفوتوكوبي والاوبوستيل عفوا، و الاوبوستيل ديال المحكمه. من بعد هاد 4 ديال الوثائق كتاخذ موعد في القنصله ديال الايطالي وكتقول لهم بلي انا باغي نحط اوبوستيل، وكتمشي كتدي معاك النسخه الاصليه ديال الدبلوم حيت خصهم ضروري يشوفوها، ضروري كتديها معاك. كيشوفوا النسخه الاصليه مع دوك الوثائق اللي عطيتيهم، وكيعطيوك واحد الروسي باللي راه خداهم من عندك، وكيقول لك من بعد اسبوع اجي تاخذ المطابقه ديالك. هنا بقات واحد النقطه مهمه. النقطه مهمه هي تاديه واحد الثمن. انا ما خلصتش والاصدقاء ديالي خلصوا. علاش الاصدقاء ديالي خلصوا انا ما خلصتش؟ حيت انا ملي مشيت للكونسولا ديت معايا رساله القبول ديال الجامعه. يعني عليها في الاول قلت لك يعني التقديم للجامعه راه ماشي هو التقديم للمنحه. انا ملي ديت معايا رساله القبول للجامعه، الكونسولا عفاوني من المصاريف اللي هي 40 اورو، تقريبا واحد 450 درهم مغربيه. بحال لو هما كيضمنوك يعني صافي الجامعه يعني والجامعه يعني في لاكور ديال الجامعه كتبوا باللي انا تحصلت على منحه وشحال غادي نقرا فيها وشحال غادي يخلصوا عليا، ويعني وهذا التخصص اللي غادي نقراه وكيف يعني جميع الديتاي كاين في الرساله ديال القبول، امبريميتها وديتها معايا. باغ كونطخ الاصدقاء ديالي اللي حتى هما داروا نفس الاجراء بحالي داو داك الثمن ديال 450 اورو 450 درهم عفوا اللي هو 40 اورو، حيت ما كانش عندهم القبول، حيت مشاو قبل ما تبان لا ليست ديفينيتيف، مشاو وجدوا هاد المطابقه ديال الدبلوم اللي ما بغيتش نقول السميه ديالها في الاول، غادي نخرقوا لكم حتى دابا، كتسمى ديكلاراسيون دو فالور بالايطاليه، ديكلاراسيوني دي فالوري بحال هكا. يمكن ما عرفتش واش نطقتها مزيان ولا لا، مي كتسمى ديكلاراسيون دو فالور او ديكلاراسيون اوف فاليو. الديكلاراسيون وشويه ديال الايطاليه، الله كندرب الودن ديالي واللسان ديالي. دونك هذا الاجراء باش انك تحصل على اهم وثيقه من اجل الدراسه في ايطاليا. ملي كتحصل على هذه الوثيقه هذه من بعد كيبقى لك الاجراءات الاخرى فهي سهله. اذا كان عندك يعني الدراسه ديال اللغه فانت كتمشي تقرا اللغه، ما كانش عندك الدراسه ديال اللغه وكانت عندك كاين الامور ميسره فكتوجد الدوسي ديالك وكتمشي تبوستوليه عادي. هذه بالنسبه للمطابقه ديال الدبلوم. واحد النقطه يعني غادي نفتحها هنايا اللي هما الوثائق. شنو يعني شنو غادي يحتاج الشخص اللي باغي يقدم للمنحه؟ ويمكن هذا يعني النقطه كنت باغي يعني نخليها نقطه بوحديتها اللي غادي نتكلموا عليها، على الوثائق اللازمه. ياك لاله سكينه؟ ان شاء الله. هي مرحبا. داكور. دونك يعني دابا انا عطيت غير نبذه على يعني الديكلاراسيون دو فالور، يعني راه كاينه بزاف ديال الوثائق صراحه لكل وثيقه والاجراءات كيفيه الحصول عليها، ولكن هذه بالنسبه للدراسه في ايطاليا بحكم انني دزت من هذه التجربه هذه. دابا كل جامعه وكل منحه كيكون عندها الوثائق ديالها خاص. ولكن كاينه شي حاجه اللي كتجمعهم كاملين، كاينين شي حوايج اللي مثلا كتدفعهم في كل شيء. تماما. يعني هذه يعني الوثائق اللازمه اللي غادي تكون عندي انا، يعني انا حاليا كنهضر خصهم يكونوا عندي هذه الوثائق يكونوا واجدين. يعني ملي كنجي نقدم لشي منحه كيبقى لي غير ديك شي حاجه اللي هي اور هذه الوثائق هذا. يعني استنادا للخبره ديالي البسيطه جدا في هذا المجال هذا، فكاينه 10 ديال الوثائق، 10 ديال المسائل و10 ديال النقاط اللي غادي نتكلموا عليها ان شاء الله نقطه بنقطه. في المساله الاولى هو البريد الالكتروني. فلاله سكينه البريد الالكتروني فهو مساله مهمه. علاش؟ انت كتواصل مع واحد الناس اللي هما بعاد عليك جغرافيا، بعاد عليك ثقافيا، عرقيا، اثنيا، ما عندكش شي حاجه اللي كتشارك معاهم. فالبريد الالكتروني خصو يكون مهني. انا دابا هذه يعني استنتجتها انا غير من هذوك لي سي في اللي كيوصلوني مثلا ديال الدراري اللي باغيين يدوزوا ستاج،
فكتلقى مثلا بنت كاتبه لك مثلا كاتبه ليلى ريهانه، ولا واحد كاتب هشام ميسي، ولا يعني انت كتعامل مهنيا. يعني خص تكون السميه المساله ديالك. اللي هي مهنيه فدير السميه ديالك والكنيه ديالك صافي، اولا دير السميه بوحدها، السميه وتاريخ ازدياد، اولا شي حاجه اللي هي تكون كتعبر على كل ما هو مهني. مثلا ولكن انت مثلا انا توبوغراف، فكيعجبني الحال ملي كيوصلني واحد الميل من عند شي واحد توبوغراف وكاتب مثلا في السميه باغ اكزومبل عادل لو جيومتر مثلا، فهذا كيبين ان هذاك الشخص باغي ديك المهنه ديالو، ماشي انت داير لي شي حاجه اللي كتعبر فيها على الانتماء الرياضي ديالك ولا الانتماء الموسيقي ولا الانتماء العرقي، ولا تكتب لي مثلا مع احترامي يعني لاي واحد غادي يكتب لك جزائري حر ولا مغربي شي حاجه، فهذا الشيء كيبقى خليه في مواقع التواصل الاجتماعي اللي صراحه كتعامل فيها، حيت فهمتيني؟ الواحد يكون شويه بروفيسيونيل. الايميل راه هو بحال كنقولوا هو المفتاح تماما، يعني خصك تكون مهنيه، خصك تخدم الرسميات من من البريد الاحسن ان الالكتروني. الواحد يكتب البريد الالكتروني سميتو، خصك تاكد سمي باللي لو نون فيه لو برينون صافي نو برينون، هذا راه لارجومون سيفيزون، يعني راه كافي ان الانسان باش بهذاك السيد اللي انت غادي تتواصل معاه ملي كيفتح ايميل ما غاديش ياخذ واحد الانطباع سلبي عليك، فصافي وصلوا الميل من عند هذا السيد هذا. هذه بالنسبه للبريد الالكتروني. البريد الالكتروني فكنصح ان يعني في السينياتور ما حتى هو ما تكتبش شي حاجه اللي هي مثلا كتعبر على هذا الانتماء الثقافي والعرقي ديالك، فحبذا تكتب السميه والكنيه بوست ديالك، يعني السينياتور اللي كتكون في الاخر في الجيميل. دير مثلا واحد السنتنس، واحد الجمله اللي كتبين فيها الانخراط ديالك الكلي في البيئه ولا شي حاجه اللي البريد الالكتروني كيبين هاد الناس هادو، يعني كتبان انت عندك قيمه من خلال البريد الالكتروني اللي هو الوسيله ديال التواصل الوحيده بينك وبين هاد الناس هادو. فطبعا هذا البريد الالكتروني حيت هو النقطه الاولى، هو المفتاح. كتبقى لنا رساله التوصيه ليتر دو ريكومونداسيون. فكما كنعرفوا لاش كاينه الرساله ديال التوصيه في واحد المساله مهمه في التقديم لاي منحه، يعني خص ضروري يكون عندك واحد الاستاذ اللي ريكومونداك، ولا واحد المدير، ولا واحد السيد طاجيتي معاه كيدير لك واحد ليتر دو ريكومونداسيون. المشكل اللي كاين في الرساله ديال التوصيه هو انها متغيره، ماشي شي حاجه ستاندار. يعني في كل فرصه او في كل تدريب ولا في كل منحه باغي تدفع خصك تقلب على واحد اللي ريكومونديك، على واحد الاستاذ جامعي اللي غادي يريكومونديك يكون قريب لهذاك المجال. ماشي انت مثلا غادي دير مثلا انا التخصص ديالي لا توبوغرافي، غادي نمشي عند استاذ كيقري لا بيولوجي، يعني راه باينه ما خدمتش ما يعني باين الفارق. يعني خصك تشوف استاذ اللي غادي يشتغل معاك في المنحه اللي هو يريكومونديك، وهي يعني كيف ما قلت وثيقه متغيره، لكن ما كيعنيش انها ما تكونش عندك. فدائما يكون عندك الموديل واجد. ملي كتلقى المنحه كتبدل غير السميه وشويه في التكست، يعني كتزيد بعض المصطلحات اللي عندهم علاقه بهذاك التخصص ولا بهذاك الستاج ولا بهذاك الكولوك اللي انت غادي تدفع له، وكتمشي عند واحد الاستاذ اللي انت مثلا قريب لهذاك المجال وتقول له ريكومونديني مثلا في هذا التخصص هذا، باش كتولي عندك هذا ديال الريكومونداسيون. كذلك ومثال ما يعني النقطه الثالثه، الوثيقه الثالثه اللي خصها تكون عندي واجده هي الرساله التحفيزيه، ليتر دو موتيفاسيون او لا موتيفيشن ليتر. هاد ليتر دو موتيفاسيون فحتى هي وثيقه مهمه، وهي بحال نقولوا هي المفتاح. يعني ليتر دو موتيفاسيون ما خصهاش ناخذوها تيبيك، ما خصهاش تكون زعما موديل قد راه خصك فريمون خصك تبين، خصك تكتب. يعني انا الرسائل التحفيزيه اللي كنكتب راه كيكونوا فيهم 2 باج 3 باج، يعني فريمون كنحاول انني هذيك الفرصه اللي غادي ندفع لها كنبين لونفي يعني الحماس ديالي فيا هذوك الكلمات. فكنقول انا هذه الفرصه هذه غادي تفتح لي مثلا المجال في البحث العلمي، غادي نتلاقى بناس، غادي نشوف اللابوراتوار، فرصه انني باش ندير السياحه، باش نفتح على ثقافه واحده اخرى. يعني كتكون صريح في هذيك الرساله التحفيزيه، ها هو الحافز علاش انا باغي نمشي لهذه الفرصه. يعني هذه حتى هي وثيقه من اهم الوثائق اللي خصها تكون. يعني حتى هما فاش يقراوها يحسوا بك باللي انت باغي زعما باغي انك دوز هذا الستاج ولا باغي انك تستافد من هذه المنحه. تماما ماشي غادي تاخذها كوبي كولي وتخليها وصافي. يعني الانسان انه يبين الموتيفاسيون ديالو من خلال الرساله اللي هو غادي يكتبها. المساله الرابعه والنقطه الرابعه هي السيره الذاتيه، السي في اللي هو السي في هو وثيقه مهمه
وخصنا نردوا ليها البال. وان شاء الله يعني في لقاءات قادمه انا كيف ما قلت لك من خلال التجربه ديالي المتواضعه دابا ديالي في المجال المهني 8 سنين ديال الاكسبيريونس، فكيوصلوني دي سيفي، كيوصلوني انواع كثيره ديال لي سيفي، حدث ولا حرج، اشكال وانواع. فكاينه اخطاء وكاينه مغالطات تمرر في الرسائل في السيره الذاتيه. فيعني كاينه بزاف ديال ملي كيجي عندي الدري لونتروتيان، وانا يعني هذا يعني كنفاتح ملي كيجلس معايا في لونتروتيان، فقبل ما نبدا مع لونتروتيان كنقول له راه درتي واحد الغلط ريكتيفيه، راه انت باقي غادي تدفع من بعد، ما تخليش هذا الغلط هذا الخطا يتاكوميلا. يعني كاين اللي كيجي فوت دو فراب، كاين الفوت في الميزون باج، كاين اللي الالوان، كاين اللي الكتابه. فالسيره الذاتيه حاول ما امكن تكون حتى هي انيقه مهنيه بسيطه ليزيبل فيزيبل، يعني اللي غادي يقراها ما يجيش تعب يقلب على المعلومه فين كاين. هذاك الشيء يكون ترتيب يعني مرتب ترتيبا تسلسليا كرونولوجيكيا يعني واضح، والمعلومه تكون فيه ما قل ودل. ماشي انت غادي تعاود لهم قصه حياتك في السي في ديتيغي الاولى ها الثانيه ها الثالثه ها الرابعه، ها شنو فين خدمت ها شنو ها لي لوجيسيال اللي كنميتريزيهم، ها لي ستاج اللي انا كنديرهم، ولا الهايلايت ديالي مثلا كومبيتنس ولا سكيلز اللي عندي كنحطهم وكنكلاسيهم في واحد لوردر اللي هو بيان بريزونتي. هذه بالنسبه للسيره الذاتيه ان شاء الله يعني في لقاءات اخرى نتكلموا عليها بالتفصيل ان شاء الله. بالنسبه لهنا السيره الذاتيه بحال الا كتعبر على الصوره ديالك، داكشي اللي كاين في السي في ديالك بحال داكشي اللي عندك راه كاين في السي في، يعني بحال كيعبر على الصوره ديالك. يعني الا كان السي في ديالك زوين راه بحال الصوره ديالك قدام مثلا لي جوري ولا قدام الناس اللي غدوز عندهم لونتروتيان ولا الناس اللي دفعتي لهم البورس، بحال راه كيشوفوك انت تماما. يعني كيف ما قلتي بحال اللي كيشوفوك انت، وخصك تعطيهم هذاك الفرصه انهم يقراو هذاك الشيء بلا بدون تعب. يعني كتفادى هذيك الالوان وديك الخطوط وديك الشيء، كتفادى شي حاجه اللي هي مهمه، مثلا شي كلمه شي كيورد شي حاجه كديرها اونغرا، يعني الا ريغور كديرها اونغرا باش كتاتيري لاتونسيون يقدروا يسولوك عليها مثلا. واش فهمتي؟ يعني هذه كاستثناء يعني شي حاجه مثلا درتي واحد الستاج مثلا في ايطالي ولا في هولندا ولا في الاسبان، كتمشي لهذيك السبين وكديرها مثلا اونغرا، هو ملي كيقرا السبين كيرجع يقرا السطر كامل، يعني كيتاتيرا. ملي كيرجع يقرا السطر كيسولك على هذاك الستاج اللي انت درتيه في اسبانيا ولا في هذيك الفرصه اللي انت مشيتي لها. هذه بالنسبه للسيره الذاتيه. واحد المساله قبل ما ندوزو للنقطه الخامسه، هو هذه الوثائق اللي تكلمنا عليهم لاله سكينه ولجميع الاخوان الطلبه يكونوا فورما بي دي اف، ما تصيفط حتى وثيقه فورما وورد. يعني خص تاكد انك درتي لهم ترانسفيري ولا اونجستري سو فورما بي دي اف. انا راه كيوصلني سي في، راه كنستحيا السيد ضارب 10 سنين ديال الاكسبيريونس وكيصيفط لي سي في ديالو فورما وورد، راه حشومه. ملي كتدخل كتبقى دير لي كونترول زد ولا شي حاجه كيرجع لك ليستوري كيفاش كان، اكثريه اذا كان مكوبي كولي من شي بلاصه ولا شي حاجه كيرجع لك انت ليستوري كتشوف كلشي. دونك الانسان يحاول ما امكن ساليتي الفيشي، فهمتيني؟ يعني خدمتي السي في ديالك، خدمتي ليتر دو موتيفاسيون، ليتر دو ريكومونداسيون، خرجها بي دي اف وشوفها. يعني في بي دي اف كيعطيك ليطا اكشوال، يعني ما كيكذبش عليك. حيت تقدر مثلا الوورد تبان لك شي حاجه راهي مكتوبه مزيان، وملي كتامبريميه ولا كتصيفطو ما كتافيشش، يعني كيوقع فوت دو تيراج ولا فوت لامبريمون. دونك يعني بي دي اف كيبين لك الفورمات الطبيعيه ديال هذيك الوثيقه. يعني هذا غير بين قوسين يعني ناخذوها بعين الاعتبار. المساله الخامسه هي لي ديبلوم اي لي غولوفي دو نوت. لي ديبلوم الشواهد ديالك وبيان النقط خصهم يكونوا عندك، ماشي يكونوا عندك بابي، يكونوا عندك سكاني سوا بي دي اف سوا فورما جي بيك، يعني سوا فورما يعني تصويره سكانيهم تصويره او لا كتسكانيهم بي دي اف. بالنسبه للمساله ديال البي دي اف بحال مثلا البكالوريا، انت عارف البكالوريا فيها ريكتو فيرسو، فيها القدام واللور، يعني فيها المعلومات في اللور، واللور كاينه الكاشي ديال الجامعه وديال داك الشيء. يعني ما يمكنش انت غادي تسكاني القدام، خصك تسكاني حتى اللور. عليها كنديرهم في بي دي اف، كنديرهم في شي وورد تصويره الفوق وتصويره لتحت وكنرجعهم بي دي اف. دونك يعني كوم سا كناسيوري باللي عندي نسخه رقميه ديال الشواهد ديالي وديال بيان النقط ديالي، وماشي غير الشواهد فقط، لي زاتيستاسيون ستاج، لي زاتيستاسيون ديال السيميناري لي كولوك، شي حاجه مثلا هكا كنت حضرت لها وعطاوني الشهاده عليها، مشيت انا الاول مثلا في شي حاجه د ماجوراسيون،
اي حاجه درت شي اتيستاسيون ديال مثلا درت شي لوجيسيال بارتيسيبيتي في شي حاجه، فهذاك الشيء كامل كنسكانيه وكنخليه. اي حاجه درتها كنسكانيها ولا نصورها، تكون تصويره باينه كلير هناك، وكنكلاسيها عندي، كنحطها دوسي، كندير لها دوسي وكنخليه عندي في الحاسوب ديالي. هذه النقطه ديال البيان النقط والشواهد، يعني خص يكون كل الدبلومات المحصل عليها فورما يعني سكاني سوا جي بي سوا بي دي اف. بقى لنا اختبار اللغه، وهذا كما كنقولوا يعني الحلقه ماشي الاضعف ولكن الاصعب في هذا المسار كامل هو اختبار اللغه. فكما كنعرفوا المسار ولا النظام التعليم المغربي فكيشتغل ولا كيركز ولا كنخدموا باللغه الفرنسيه، وحتى فرنسا باش تمشي تقرا فيها كدير واحد اختبار اللغه. يعني باش تضمن واحد النسبه ديال 80 حتى 90% انك عندك القبول، فخص يكون عندك واحد اختبار اللغه، يكون عندك كما نقولوا في الجيل. وقت اختبار اللغه فاه كاين ديال السونتر فرونسي ديال كومبيس فرونس اللي المده ديال العيش ديالو سنتين، وكاينه مثلا الايلتس، كاينه التوفل، كاينه ديال كامبريدج. فهذه كلها اختبارات اللغه مثلا ديال اللغه الانجليزيه خص الانسان يكون متاكد باللي عنده هذا التيست هذا. فحتى يعني كتلقى المنحه، كتلقى الفرصه، كتبدا تعمر الفورمولير، كتبدا تجواني لي دوسيي، لي ديبلوم، لي ريليفي دو نوت، لي زاتيستاسيون، كلشي كتحطو، كتوصل للمساله ديال اختبار اللغه ديال لانجويج سكيلز ولا شي حاجه، كتبقى واقف شنو غادي دير. يعني ما عندكش شنو غادي دير، سواء من غير بعض المنح. يعني هنا ماشي ما غاديش نعمم، بعض المنح كيقول لك ملي غادي نقبلوك غادي تجيب لينا اختبار اللغه. يعني ملي كيجي في القبول من الجامعه باش تكونفيرمي التسجيل ديالك كيقول لك جيب لنا اختبار اللغه باللي راه انت متمكن، عندك واحد المستوى المينيموم في اللغه مثلا الانجليزيه ولا اللغه الفرنسيه. وانا يعني دائما كنميل على كل ما هو انجليزي، حيت عندي توجه انجلو ساكسون شويه ماشي فرانكوفون. يعني كان يعني عارف يعني الجامعات لي تيست ديال لي لونغ وداك الشيء كيفاش انه كيدوز. يعني اختبار اللغه فهو مساله مهمه. يعني اي واحد باغي انه يقرا برا يفكر في هذه المساله هذه ويدير لها بحال ما نقولوا جدول زمني في انه يدوز هذا اختبار اللغه. فاختبار اللغه كاين البريتيش كانسل اللي كتوفروا هنايا في المغرب، كتادي واحد المبلغ مالي تقريبا شي 2200 درهم، وكتحصل على السكور ديالك، كدوز يعني في الريتين سكيلز، في الكوميونيكيشن سكيلز، في الليسنين وفي الريدين، وكتاخذ واحد التنقيط عليهم. وهذا التنقيط هو اللي كتدفعوا الجامعه باللي راه انت سيرتيفي ومعترف بك في المستوى اللغوي ديالك. فهو يعني مساله ضروريه من اجل التقديم لاي منحه. ندوزوا للنقطه اظن انها السادسه اللي هو جواز السفر. السابعه ياك اللي هو جواز السفر، لو باسبور. فالباسبور هو يعني هو بطاقه تعريف، خصو يكون عندك مسكاني الواجهه الاولى، ديك الوجه الاول يكون عندك مسكاني ومحطوط في البيرو ديالك، حتى هو بحال الدبلومات، حتى هو كتسكاني وكتحطو عندك في الدوسي. كتلقى شي حاجه كدير له كتجواني الباسبور ديالك. هنا الباسبور خصك تكون متاكد باللي راه ما بقالوش بزاف باش يوفى. علاش بعض المنح كيقول لك مثلا ملي تقدم لي انا المنحه على حسب، حيت مثلا غادي نرجع للتجربه ديال المنحه هولندا. انا كنت قدمت في شهر 2 والمنحه كانت يعني حتى شهر 11. يعني اذا كان عندك 3 شهور باقي لك في الباسبور وانت قدمتي ليه، كيقول لك يعني راه غادي يوفى لك، وملي غادي تجيك مثلا الفرصه باش انك تمشي تقدم غادي يوقعوا لك عراقيل. فلهذا دائما خلي واحد 6 موا 6 شهور ديال الغوكول. شفتي راسك الباسبور ما بقالكش فيه بزاف فسير جدو، لان يعني الاجراءات راه سهله باش انه يتجدد الباسبور. 15 يوم كيكون عندك. يعني شفتي بقات لك اقل من 6 موا سير طلب التجديد ديال جواز السفر ديالك ويكون ساري مفعول. دير له حتى هو سكانيه ولا صورو وحطو عندك في البيسي، حتى هو يكون عندك بارمي لي دوكيمون اللي واجدين باش انك تبوستيلي، باش ملي كتجي المنحه ما كتبقاش واحد مشي الباسبور سكاني لي روليفي نوت. فكيكون عندك الدوسي كومبلي يعني واجد، كتبقى غير تجواني غير تجليسي وكتكتب شويه ديال لي تيكست هكا لي موتيفاسيون، شي كيسيون كتجاوب عليهم. حنا غادي نشوفوها. النقطه الثامنه هي صوره، فوتو، تصويره ديال النص، صوره حديثه. فكيف ما كنعرفوا في الملامح ديال الشخص
الو كتسمعني؟ كنسمعك. داكوغ. فكيف ما كنعرفوا فالملامح ديال الشخص فهي كتبدل وكتغير، يعني غير بين شهر وشهر ولا سنه وسنه فالملامح ديالنا كتبدل. لهذا حاول ما امكن يعني كل 6 موا ولا على اقل سنه حاول تكون عندك واحد التصويره ديال النص حديثه. تصويره كتمشي للابوراتوار تقول له عافاك بغيت التصويره ديال النص وعطيها لي عافاك في شي نيميريك ولا صيفطها لي بالجيميل بلا غير البلون البيضاء، لابس واحد القميجه بيان ابيي الملامح ديالك باينين باش حتى هي كتبقى تجوانيها في المنحه في الفورمولير. راه كيطلبوا لك مثلا تصويره ديال النص، كيطلبوا لك تصويره مثلا تحطها في الفورمولير، كيطلبوا باش كيكومباريو بالباسبور عاوتاني مع التصويره ديالك. فهذه دائما التصويره حتى هي مساله ضروريه. واذا لاحظتي على السكينه فانا رتبت هذه النقط هذو من المهم للاهم، يعني من الاهم عفوا الى المهم، يعني من بحال نقولوا من الترتيب من الاول للاخر. يعني الصوره حتى هي مساله مهمه انها تكون عندك في الحاسوب ديالك واجده. النقطه التاسعه هي المساله ديال حسن السلوك، حسن السيره. فحتى هذه شهاده او وثيقه مهمه جدا باش تكون عندك ملي تبغي تقدم لواحد المنحه. فشهاده حسن السلوك هي واحد الشهاده اداريه تسلم من طرف المحكمه او من طرف ولايه الامن اللي انت تابع ليها. كاينه اجراء، كاينه واحد المبلغ مالي كتأديه، وكاينه واحد التوقيت زمني تقريبا شي 48 ساعه ولا بحال هكا كتسنى شي 3 ايام يمكن وكتاخذ شهاده ديال حسن السلوك باللي انت واحد الانسان ما عندكش ماشي سوابق عدليه او شي حاجه، سواء كطلبوا من المحكمه السجل العدلي او لا شهاده ديال حسن السيره حسن السلوك من الكوميساريه. كتمشي وكتعطيهم غير لاكارت كتخلص يمكن شي 30 درهم وكيعطيوك هذه الوثيقه هذه وكتسكانيها حتى هي سوا فورما جي بيج يعني في التصويره او لا فورما بي دي اف وكتخليها عندك في الحاسوب. فحتى هي تعتبر اعتراف من الحكومه المغربيه بهذا الشخص هذا راه عنده واحد السيره ذاتيه نقيه، حسن السلوك، وراه ما عندوش واحد خلفيه اجراميه وما سبقلوش تعرض لشي اعتقال سواء كيف ما بغى يكون. يعني المهم انت راك خالي الحمد لله كما كنقولوا راك نقي. النقطه الاخيره واللي كاينه بعض المنح كيطلبوها وبعض المنح ما كيطلبوهاش هي الاختبار الطبي. اختبار طبي باش يتاكدوا من خلوك من الامراض المعديه. فحتى هذه راه مساله مهمه. هذا الاختبار اكثريه المنحه الروسيه فهما كيمونسيونيو بين قوسين وكيمونسيونيو الايدز، كدير اختبار على الفي اتش على السيده في المنحه الروسيه. يعني اذا كان زعما باش كنفضل زعما كون كان سكرين زعما يعني خدام حسن من يعني ما يتقاش بزاف، كنا غادي ندخلوا ونشوفوا يعني من بين الوثائق اللي مطلوبه في المنحه الروسيه هو اختبار ديال الخلو من الامراض المعديه وكيديروا لك بين قوسين في اي اتش، يعني راه ما فيكش يعني فقدان المناعه المكتسبه. فحتى هذه هذا الاختبار الطبي شهاده طبيه باللي راه انت انسان الحمد لله ربي الحمد لله يعني ما فيكش واحد المرض معدي. يعني حتى هذه كيطلبوا حتى الناس اللي كيديروا البروغرامات الهجره، برامج الهجره مثلا لكندا ولا لاستراليا ولا للدنمارك، حتى برامج الهجره كيطلبوا يدخلوا من الامراض المعديه ماشي الامراض المزمنه. الامراض المزمنه فهذاك مرض مزمن، ولكن المرض المعدي هذاك شيء اخر كيطلبوا هذه الاتيستاسيون هذه. فهنايا غادي نكونوا يعني طرقنا لواحد 10 ديال الوثائق اللي هما الاساسيين وهما المشتركين والمشتركين بين جميع المنح. اي حاجه باغي تفعلها سواء تدريب منحه وركشوب فهادو هما الوثائق. ما يمكنش تخرج بشي حاجه من هاد الوثائق ما تلقاهاش، ضروري ومؤكد. تقدر تلقى 6 منهم، تقدر تلقى 2 منهم، تقدر تلقى 3 منهم، وطبعا شي حاجه كومبليمونتير، شي حاجه كتلقى شي اسئله اللي عندهم مثلا ما عرفتش بحال مثلا انا في المنحه الهولنديه كانوا طلبوا لي واحد الوثيقه اللي كنمشي للولايه ديال الامن لا كنمشي للكونسولا ديال هولندا وكنعطيهم انا هذاك الطوموند باش كيديروا عليا لونكيت، باش كيديروا عليك لونكيت من فيا ولايه ديال الامن. يعني واخا ما طلبوليش شهاده عدليه ولا حسن السيره، ولكن السفاره ديال هولندا في المغرب تواصلات مع الولايه مع الداخليه والداخليه مع الولايه وهما كيديروا عليك لونكيت كيشوفوا هذا السيد هذا الخلفيه السياسيه ديالو، الخلفيه الايديولوجيه، واش عنده كينتمي لشي حزب، كينتمي كيتبنى شي فكر، كيتبنى شي حاجه. فحتى هذه المسائل هذه نقطه خصنا نردوا لها البال. يعني اي حاجه الانسان يبارطاجيها في
يعني تبارطاجي شي حاجه في السوشيال ميديا خصك ترد البال شنو كتكتب. يعني هذيك سي فري، يعني الانسان راه بعض المرات كيتحمس مع شي حاجه، ولكن دائما انت قل انا واحد الانسان ماشي محايد، يعني هذيك الخلفيه الايديولوجيه ديالي فانا كنعيش بها وعندي مبادئ كنعيش بها، ولكن راه كاينه شي حاجه اللي هي كتسمى المهنيه، كتسمى الرسميات. فانا واحد الانسان مهني حتى في السوشيال ميديا خصني نبان مهني، خصني نكون في هذه يعني النقطه ادابتي. هي نسولك على واحد النقطه على حسب، حيت انا سمعت كيقولوا باللي مثلا الا دفعتي لشي حاجه شي بوست على برا ولا شي بوكس هكا كيمشيو كيشوفوا لك حتى مثلا الفيسبوك ديالك، كيمشيو الانستغرام ديالك، تويتر ديالك، كلشي يعني كيشوفوا كلشي. يعني سمعت انا كاينين ديكا باللي كيتغوفيزاو مثلا الضمون ديالهم كيتغوفيزا، غير كيمشيو مثلا كيلقاو شي حاجه في فيسبوك مثلا دي بوبليكاسيون كما قلتي الانتماء هكا السياسي ولا شي انتماء زعما هما ما كيبغيوش بحال هذا الشيء. تماما. راه في المنحه الهولنديه طلبوا لي الفيسبوك وطلبوا لي لينكد ان، طلبوا لي اللين ديال لينكد ان واللين ديال الفيسبوك، طلبوا يعني قال لك كوبي لينا الفيسبوك ديالك الرسمي، حيت هنا كياسيوريو باللي هذاك هو الفيسبوك اللي انت كتستعملو. كيقولوا سيبوزون يقدر يكون شي واحد مكري شي كونط بسميتك ولا شي حاجه، يعني كيطلبوا منك انت تعطيهم اللين وهما كيدخلوا من بعد كيبالاديو في البروفيل ديالك، كيشوفوا اللينكد ان ديالك. عليها هذه المسائل هذه خصها تكون دائما نقيه. وحتى الاصدقاء اللي كومونطيو لك ما فيها باس، اذا كومونطا لك شي واحد شي تعليق اللي ماشي هو هذاك ولا طاقاك في شي تصويره ولا شي حاجه، ما فيها باس كترفوزي الطاغ ولا كترفوزي الكومونتير وكتدخل عنده البريفي ولا ملي كتلاقاه تقول له صديقي راه داك الشيء اللي درتي معايا انا عافاك ما طاغينيش شي حاجه بحال هذيك، شي حاجه اللي هي سيبيانيه ولا شي حاجه ديال جو سي با اي شيء. يعني الانسان واخا راه السوشيال ميديا وهو منفتح على العالم وخصو يكون يعني بارطاجي كل شيء، ولكن راه كاينه حدود. انا كنفكر هكا، يعني ما في، انا كنظن مساله عاديه. صديق ديالي غادي طاغيني في شي تصويره مثلا هو في شي بلاصه ولا علاش طاغيني اخويا، دونك فهمتيني صيفط عليك. والانسان يدخل ديما لللينكد، والانسان راه تخرج عليا تبقى طاغيني، هذه طاغيك هنا هذه طاغيك هنا فهمتيني. سيرتو كتلقى مثلا يعني نفتحوا هذا القوس هذا ونعاودوا نسدوه، كتلقى دوك ولاد الخالات ولاد العمات ديال العائله الصغار اللي عندنا الفيسبوك يبقاو يديروا ديك الكتابات وكيديروا شي تصاور وكيطاغي واحد 40 واحد كيطاغي العائله كامله. دونك يعني الانسان هذه المساله خصو يرد لها البال، يخلي اللينكد ان ديالو نقي وديما يدير لي ميساجور في اللينكد ان ويحاول يكون اكتيف في اللينكد ان، واخا يبقى يدير غير دي جيم ودي كومونتير هكا برافو ميرسي بور لو بارطاج. يعني ماشي ضروري تكتب كومونتير فيه تكستو، ولكن بان راه انت اكتيف، فهمتي؟ حيت راه كاينه دي تروك باش تشوف لاكتيفيتي ديال هذا السيد هذا او نيفو ديال لينكد ان، حتى هي كتعطي قيمه هذا السيد واش اكتيف في واحد السوشيال ميديا اللي هي كتعتبر المنبع ولا الارضيه الاولى للبحث عن الشغل في العالم اللي هو اللينكد ان. فهمتي؟ يعني الانسان خصو يرد البال اللينكد ان ديالو، الفيسبوك ديالو، الانستغرام، تويتر. حنا هنا في المغرب ما كنتعاملوش في تويتر، ولكن الناس اللي كيتعاملوا به حتى هما يردوا البال البارطاج. الناس اللي تنفولويهم مثلا في انستغرام غادي تدخل هذوك الفيك كما كنسميو فيك انفلونسرز، غادي تبقى انت تفولوي شي حاجه اللي هي لا علاقه، شي حاجه اللي هي بعيده على لونفي ديالك، يعني كتبان كتعكس داك الشيء هذاك. يعني حاول ما تكومونتي، ما تجيمي، ما تفولوي هذوك الناس، فولوي الناس اللي هما قراب مهنيا ليك، فولوي الشركات. الحمد لله كاين دكاتره، كاين باحثين اللي يمكن لك انك تتبعهم وتتبع يعني الانشطه ديالهم في السوشيال ميديا. فهنا كنظن يعني كيف ما قلت لاله سكينه هادو هما يعني الوثائق المهمه والوثائق اللي كتشاركها جميع المنح، جميع نذكر الطلبه بهاد الامور اللي قلتي العشره. دونك قلتي البريد الالكتروني ليمايل ديالك ولا ليتر دو ريكومونداسيون، دونك وكاين لا ليتر دو موتيفاسيون، وكاين السيره الذاتيه لي سي في، وكاين الدبلوم اي الغولفي دو نوت ولي لونغ، دونك اختبارات ديال اللغه والباسبور والتصويره الشخصيه وشهاده ديال حسن السيره او السلوك. وكاينين بعض الجامعات اللي كيطلبوا حتى الاختبار الطبي. اختبار الطبي تماما. هاد الوثائق كامله كيف ما قلت تكون فورما جي بيغ، يعني تكون فورما يعني هذا يعني عنده علاقه بالنقطه الاخيره اللي نتكلموا عليها اللي هي الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الطلبه. يعني المشاكل اللي كيوقعوا فيها الطلبه هو انه كيقوم بارسال هذه الوثائق
فورما مثلا ما واضحاش ماشي كلير، ما كيصيفطهم فورما وورد ماشي فورما بي دي اف، ما كيجمعش هذاك الدوسي، هذاك الدوسي ما كيكلاسيهش، يعني كيخلي ملي كتصيفط الدوسي كيصيفطهم مشعتل. مثلا عندك 10 ديال الوثائق غادي تصيفطهم ولا 10 ديال المعطيات خصك ديرهم في الدوسي مثلا في الجيميل، كيجواني هذوك 10 ديال لي بيس الوغ كو في امكانه يجمعهم في دوسي ويسمي الدوسي بسميتو، وهذاك الدوسي كومبريسيبل وينرار ويجواني غير فيشي وينرار ويخرج من باب واسع. يعني هكا حتى هذاك السيد اللي يوصلوا الميل ما كتديرلوش الخدمه، ماشي يبقى تيليشارجي كل وثيقه بوحدها ويفتحها بوحدها ويشوفها، كيتيليشارجي الدوسي ديالك كامل كيهبطو كيحطو عنده في البيرو كيفيريفي وثيقه وثيقه. يعني انت حطهم له بالترتيب، هما مثلا بادين بالسيره الذاتيه هي الاولى في الترتيب، بدا لهم انت بالسيره الذاتيه، كتب واحد بوين وكتب السي في حداها مثلا عادي الجوامع سي في باغ اكزومبل. يعني هنا البيسي فكياخذ هذا الترتيب ديال الارقام 1 2 3 4 اللي انت هابط بهم، يعني كدير لهم هذاك الترتيب اللي هما طالبين وكدير لهم دوسي واحد فكتسهل عليهم لي طاش. فهمتيني؟ يعني كيف ما قلنا يعني هذه من بين الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الطلبه، اللي دات الموتيفاسيون تاكد من لي دات تاكد. عفوا قلت لك بالنسبه لهنا كياخذوا عليك فكره انك بالنسبه لك كتنظم الوثائق ديالك، كياخذوا عليك فكره انك شي واحد اللي راه منظم المسائل ديالك واورغانيزي مزيان، يعني يقدر يعولوا عليك. تماما راه يعني كاين ناس يعني وصلوا بدراسات انهم كيدرسوا ناس غير من خلال الميل اللي صيفطوا لهم، يعني من خلال دوك الكلمات اللي كتب كيفاش كتب كيفاش تلصق مع الحروف. فكاين ناس اللي كيقدروا انهم يعرفوا النفسيه ديال الشخص هذا من خلال داك الايميل اللي كتبوا. يعني الايميل يكون مقاد، حاول ما امكن خذ وقتك، يعني كتب الميل صيفطوا لشي صاحبك كيفاليديه اللي كيميتريزي لونجلي، صيفطوا لشي صاحبك صيفطوا لراسك، بعدا انت شوف الميل كيفاش غادي يوصلك الميزون باج ديالو، بلا تكتب هذاك الميل لونطري لي سباس سميه الفوق داير فلان كيف، يعني صيفطوا لراسك انت الاول، شوف كيفاش غادي يوصلك، كيفاش غادي تفتح لي دوكيمون جوانيهم انت راسك صيفطهم وشوف واش كيتيليشارجاو واش كلير واش هادي. يعني قبل ما ماشي غير اجي وصيفط، يعني خاصك تعرف راسك انت كتعامل مع واحد الناس اللي هما ما كيعرفوا عليك والو. في النقطه ديال الاشتراك ديال المشارك اللي كيتشاركوها معاك هو هذاك الميل اللي انت غادي تصيفط لهم صافي. يعني عليها قلنا الميل خصو يكون مهني وخصو يكون مقاد ودير فيه السيناتور ديالك، وبوركو با انا دير تصويره البروفيل ديالك مثلا تصويره الناس ولا تصويره ديالك في اللابو ولا تصويره ديالك سيغ تيغان اللي كتعطيهم واحد الانطباع على انك تبغي هذيك المهنه ديالك. يعني دائما عطيهم هذاك الانطباع اللي انت مثلا اللي جيولوج كيدير مثلا التصويره ديالو باللي راه مثلا في اللابو في لا جيولوجي، اللي طوبو مثلا في حالي كدير هذيك لاباراي كتحطها مثلا في التصويره، يعني كتبين لهاد الناس هذوك اللي انت راك عندك واحد الحب لهذاك المجال اللي انت كديرو، ماشي كديرو غير فروض عليك. باسيون وي وي دونك نهضروا شويه على مثلا المستويات الدراسيه اللي يقدروا يدفعوا لهاد لي بورس هادو وهاد لي ستاج. مثلا شكون اللي عندهم مثلا الحق ليسونس ماستر لا تيز، زعما نهضروا شويه على هادو باش حتى الناس كاملين باش يعرفوا زعما راسهم فين مكلاسيين. داكوغ. هنا غادي نفتح واحد القوس بسيط وغادي نعاود على واحد القصه وقعت لي، واحد الحادثه وقعت لي في واحد المنحه، واللي من بعد استنتجت باللي نظام التعليم المغربي هو اللي فيه المشكل، ماشي في الطالب المغربي وماشي في الملفات اللي كنقدموها. يعني السيستم ال ام تي هو اللي داير لنا هذا المشكل هذا. هذا السيستم ديال ال ام دي يعني ليسونس 3 زون ماستر 2 زون والدكتوراه في 3 زون هو اللي خلق لنا هذا المشكل. انا كنت قدمت على واحد المنحه ديال مؤسسه عبد الله الغرير في الامارات. هذه المنحه هذه كيوفروا لك ماستر يعني ا ديستونس، يعني كنقرا ماستر ا ديستونس في جامعه اريزونا في الولايات المتحده الامريكيه. والماستر كيكون ان كومبوس، يعني الدبلوم اللي كتاخذو ما كيكتبوكش فيه راه موك، ماشي لي موك، ماشي بحال كورسيرا ولا ايدكس ولا خان اكاديمي، هذوك دي موك، هذوك ماسيف اوبن اونلاين كورسز، يعني واحد الكورس اللي هو مضغوط في واحد البيريود. هاد المنحه ديال عبد الله الغرير كيعطيوك فرصه انك تقرا ماستر ان كومبوس واخا انت بعيد، يعني كيعطيوك واحد لاكسي فيديو كونفيرونس، يعني ملي كيكون الاستاذ كيشرح الدرس للطلبه في القسم انت كتكون متبع معاهم في الفيديو. انا خديت القبول من الجامعه، بقات المنحه انها تخلص لي هذاك الواجب. ملي جاو هما دايرين واحد الشرط انك تكون تحصل على ماستر، يكون عندك ماستر هو لا عفوا يعني من بين الشروط ان ما يكونش عندك ماستر. هنا
ملي قلت لهم بلي انا في المغرب وعندي ماستر، قال لك لا حنا عارفين بلي المغرب كا اكسيبسيونيل، حيت الماستر في المغرب هو باك بلس 5. تي فوا يعني غادا معايا، يعني الماستر في المغرب هو باك بلس 5. الوغ الماستر عندهم دايوغ مثلا في الامريك ولا في كندا هو باك بلس 6، يعني 4 سنين ديال الباشلر وعامين ديال الماستر. داكوغ. ملي جيت انا وحطيت الدوسي ديالي وقدمت كيف ما شرحت في الاول ديال الفيديو، قلت لك راه قريت عامين ديال تكنيسيان سبيسياليزي وعامين ديال الاجازه، ماشي كررت. راه الاجازه كان فيها لاكسي الاجازه المهنيه كان فيها لاكسي الاس 2 اس 3، قريت اس 2 اس 3 وخديت الدوب، ومن موراها قريت اس 3 اس 4. دونك عندي عامين ديال تكنيسيان سبيسياليزي، عامين ديال الاجازه وعامين ديال الماستر. يعني تقفلتي ديك 6 سنين صافي. ماشي مشكل، ماشي ديالي. وي صافي تانيلات لي المنحه وجاني الرفض. تي فوا. دونك انا الجامعه قبلتني باش نقرا ماستر فيه عامين في الولايات المتحده الامريكيه، وتا هو كان فيه اختبار اللغه، وقالوا لي ملي غادي نقبلوك ديفينيتيفمون وتخلص راه ضروري تجيب لنا اختبار اللغه، وبديت كنبريباري له. اذا بك كنتفاجئ من المؤسس عبد الله الغوري قال لك حنا الناس اللي عندهم ماستر ما كنعطيوهمش. قلت لهم انا راه في المغرب عندي ماستر. قال لك نو، انت واخا يعني الماستر ديال المغرب ما كنعترفوش به بلي راه ماستر 100%، حيت 5 سنين من مور الهاي سكول، يعني من مور البكالوريا قريتي غير 5 سنين ما قريتيش 6 سنين. الوغ كل الحاله ديالي انا قريت 6 سنين، دونك يعني تلغيت. هنا غادي نرجعوا للسؤال، يعني هذه غير بين قوسين باش نوضح الافكار ديال المنظومه التعليم المغربيه. فالعراقيل اللي كيلقاهم الطالب المغربي هو المساله ديال الاجازه. انت قاري 3 سنين وباغي تدفع ماستر، فكتطيح مع واحد اللي قاري الباشلر في 4 سنين مثلا في الهند ولا في مصر ولا في الاردن ولا في سوريا ولا في فلسطين، فكيقراو الباشلر في 4 سنين وحنا كنقراو مثلا الاجازه في 3 سنين. كيزيدوهم عامين ديال الماستر هي 6 سنين، وانت عامين ديال الماستر هي 5 سنين. دونك ديما كاين واحد الامبالانس، واحد عدم التكافؤ ديال الفرص. يعني هو كيكون افونتاجو عليك، واش فهمتيني؟ دونك انت شنو كدير؟ يعني كتواصل مع المنحه وكتحاول تشرح لهم باللي النظام التعليم المغربي هو سيستم ال ام دي اللي تابع لفرنسا. علاش الدراري ما كيلقاوش عراقيل في فرنسا؟ حيت فرنسا عندها هذا الحل هذا، حيت هي كدير ليسونس ماستر بحالنا. عليها الناس كيمشيو لفرنسا بزاف. علاش المغاربه ما كيمشيوش بزاف الاخر؟ حيت كاين هذا المشكل هذا، ولكن عنده الحل. فانت كتواصل مع المنحه وكتحاول تشرح لهم بلي النظام التعليم المغربي فهو اوليو ما تقرا 4 سنين فكتقرا 3 سنين باش انك تبوستيلي الماستر. بالنسبه للطلبه فاي واحد عنده الحق انه يدفع، فتقدر تمشي تقرا من البكالوريا، تمشي تقرا الباشلر ديالك، وتقدر حتى تاخذ الاجازه عاد تمشي دير الماستر، وتقدر تاخذ الماستر وتقلب على شي فرصه ديال بي اتش دي تماك. غير هو تعرف مثلا التخصص اللي غادي تدفع له ما تكونش عليه تنافسيه، ماشي ما تكونش عليه تنافسيه. فمثلا في المنح ديال الحكومات كتدخل مثلا المنحه الروسيه او المنحه الهولنديه ولا المنحه مثلا الالمانيه، حاول تعرف افضل مثلا توب 5 يونيفرسيتيز، واحد الجامعات الخمسه الاولى. هذوك الجامعات الخمسه الاولى ايكارتيهم ما تدفع ليهمش، ماشي احتقار ليك ولا السكيلز ديالك، ولكن كيف ما قلت في الاول راه غادي تدخل مع كونكيرونس مع ناس اللي عندهم باشلر عندهم 4 سنين، انت عندك غير 3 زون. انا انت من الديبار مغربل، ولكن هذا ماشي تعميم. يعني انا هذا غير بعض الخطط بعض الاجراءات. يعني سير هذيك الجامعه رقم 6 اللي الكلاسيه السادسه والسابعه والثامنه ودخل بوستيلي لهم، فكلهم يعني جامعات مزيانه وكلهم كيعطيوك فرصه. يعني غير باش انت تزيد من القيمه ديال الحظوظ ديالك فكتدخل كتبوستيلي لهاد الجامعات هادو اللي هما ماشي توب يونيفرسيتيز، ماشي بحال مثلا في المغرب ماشي غادي تمشي تدفع للاخوين، راه عليها تنافسيه وعليها كونكيرونس وعليها بزاف الحوايج. او مثلا كلاس بريبا ولا مثلا الحسنيه ولا شي ايكول هكا ديال الجينيور، فكتمشي لواحد الايكول اللي هي اقل منها وكتعطيك نفس الدبلوم. فان كونت ما كيبقاش المدرسه هي اللي كوناتك، فكتبقى انت وشنو خديتي والتدريب اللي درتي وانت كتطور راسك مع الوقت. يعني هذا كاجراء. يعني كتمشي لشي بلاصه فين عندك المستوى انه نقدم المنحه اي تخصص. تماما يعني يكون عندك حظوظ ويكون عندك كيفاش غادي نقولوا مثلا كاين بعض الاخوان اللي كيمشيو يقراو طب مثلا في روسيا وكيقول لك انا غادي نرجع للمغرب الدبلوم ديال روسيا ما معترفش به. هذا بحد ذاته راه هنا تناقض. حنا غير مع راسنا دابا، غير انا وياك سكينه والاخوان اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو هذا، واش حنا غادي نوصلوا لقطاع الصحه ديال روسيا؟
واش البنيه التحتيه ديال المغرب هي البنيه التحتيه ديال روسيا؟ ففرق هائل، راه الناس فايتنا بسنوات، ومع ذلك المغرب ما كيعترفش بالدبلوم ديال مهندس مدني من روسيا. علاش؟ فهنا كنرجعوا للمنظومه وكنرجعوا للاستراتيجيه والتوجه ديال البلاد. راه ما يمكنليش تكومباري روسيا والبحث العلمي والتطور ليك، راه العالم الاول هذاك، راه روسيا لا ما معترفش بالمغرب، ما معترف دابا المغرب ما معترفش بالدبلوم ديال روسيا. ايماجين دابا المفارقه كيفاش دايره، تي فوا. دونك راه شي حاجه اللي هي اللوجيك، يعني خص اعاده النظر في هذه المساله هذه. يعني كيقول لك وراه جاب ديبلوم من روسيا راه عيان. لا سيدي، راه ماشي عيان، راه حنا اللي رديناه عيان في الاعين ديالنا، وبهذيك الفكره اللي كنسوقوا على ان التعليم في اوروبا الشرقيه راه سوق خاوي. لا، اوروبا الشرقيه راه دول قائمه بذاتها. حنا كنعرفوا اوكرانيا في هادشي ديال اليورانيوم وهادشي ديال الطاقه النوويه، فهي متقدمه بزاف. روسيا في الصناعات في الصناعات الثقيله، تركيا كذلك ومثال. فعلاش اخي زعما هذا سؤال ما غاديش نقدر نجاوب عليه انا، حيت ما كاينش الجواب ديالو اصلا، فهمتيني. دونك يعني جميع المستويات يمكن الطلبه انهم يقدموا. يسوفي انه يوجد الدوسي ديالو، وتكون عنده واحد العزيمه، وتكون عنده واحد الاراده، ويدخل يقلب على المعلومه من المنبع. فهنا لاله سكينه، كيف ما سبق لي هضرت معاك، في هذا المجال ديال المنح فيه تنافسيه كبيره، والتنافسيه كتولد واحد المساله اللي هي فيها لارناك، فيها النصب. فخص ترد بالك من المساله ديال هذوك لي زانتيرميديير. فيا دابا انا مثلا كيدخلوا عندي ناس في البريفي في الانستغرام ولا في الفيسبوك، وكيقول لي مثلا عافاك مثلا وقف معايا نعمر الفورمولير. فيا ما نقول له مثلا نعمر لك الفورمولير، مثلا اعطيني 500 درهم، ولا مثلا كتب لك ليتر ريكومونداسيون ولا شي حاجه. اذا كان عندي الوقت راه غادي نعاونو، ولا دابا اللي السيد مثلا موتيفي ولا السيده موتيفي، راه غادي نشتغل معاها، غادي نعاونها جيسكو بو. ولكن ملي كيبان لك شي واحد اللي هو كسول وباغيها واجده، كنقول له السي محمد انا ما كنتعاملش مع الناس، راه كلشي كاين في المواقع، قرا شويه الموقع، عرف انت شنو كاين في الموقع الرسمي، يعني المعلومات شنو موفر لك، واشتغل. فكاين بعض الاخوان اللي كيبغيوها واجده. يعني هنا غادي نفتح الباب ديال ان المساله كاين الناس اللي يستغل هذاك الضعف ديال هذاك الشخص، ولا هذاك اللي باغي يوصل دغيا، باغي يوصل بواحد السرعه، فكيستغل هذاك الطموح ديالو وديك الحماس ديالو. فكيقول له شوف تعطيني مثلا، وهادو كاينه، يعني كيقول لك رانا مكتب ورانا وكاله، كيقول لك اعطيني مثلا 20,000 وغادي ناسيرو لك مثلا دراسه مثلا في روسيا. ملي كتجي انت كتشوف هو ما غاديش يقدم لك المنحه، ولكن كيقول لك فهمتيني، يعني المكاتب ديال النص. يعني الواحد يرد باله من هاد النصابين، من هذا الشيء ديال الارناك، ويرد باله من المواقع الفيك نيوز. يعني كاينه مواقع اللي ما كتكونش رسميه، كتكون مواقع ربحيه، كيبقى عليك اضغط هنا، كليكي هنا باش تهبط لك لافيش، كيرجعك لواحد السيت واحد اخر باش يبين لك الاعلانات، كيقول لك تسنى واحد 20 ثانيه مثلا. هذيك ال 20 هو الغرض ديالو غير يدورك في واحد المتاهه، في واحد الدوامه. يعني هذا انا ايفيكتيفمون يعني كيربح من لي كليك ومن لي فيوز ومن داك الشيء هذا. عليها انا يعني بينت المواقع الرسميه، وغادي نصيفطهم ان شاء الله اون فوا ديال هاد مثلا ديال هاد الدول هادو اللي باغي يقرا مثلا في ايطاليا ولا في هولندا ولا في فرنسا ولا في تشاينا. فالموقع الرسمي فيه كل شيء، فيه جميع المعلومات. كتبقى انت والاجتهاد ديالك. اذا بغيتي تزيد هذوك المعلومات انك تزكيهم، كتقلب في اليوتيوب ولا كتدخل تسول بعض الاخوان لانهم قراو. كاين دي جروب فيسبوك، كاين دي بورتاي اللي كيكونوا ناس كيتشاركوا التجارب ديالهم. كتبقى انت تطور من المعارف ديالك ومن المفاهيم ديالك. ما كتبقاش واحد كدير واحد الريزون صافي يعتمد غير على المواقع، ولكن كيكونوا بعض ايفيكتيفمون. يعني هذا هو يعني التنافسيه. فالانسان ما يكلش، ما يملش، وما يتحبطش. راه يعني نقدر نقول لك انا تقريبا 10 ديال المنح اللي كندفع لهم كتقبلني وحده ولا ما كتقبلني حتى وحده. وانا الى حدود الساعه راه دافع تقريبا شي 4 ديال ريسيرش بروبوزل وخدمت عليهم. يعني داو لي الوقت. دابا انت راكي في البحث الاكاديمي وعارفه باش توجد واحد البروبوزل ديال الريسيرش، فكياخذ لك وقت. يعني الفكره والاوبجيكتيف والميثودولوجي دو ريسيرش وشنو باغي توصل. يعني وجدت واحد الربعه وخداو لي الوقت وخدمت عليهم وبوستوليت، وباقي جوسكا ماتنون ما وصلني حتى شي جواب. دونك انا استفدت انني بحثت في مواضيع جداد وقلبت على تكنيك جداد، ولكن استفدت. يعني انا باقي كنقلب مزيان. دونك ما غاديش نستسلم. يعني هذا ماشي شي حاجه اللي كتسناني غير انا. راه كاينه تنافسيه، كاينه ناس اللي هما اكثر منك، كاينه ناس اللي هما
في المجال اللغوي احسن منك، كاين ناس في جايين من بلدان اللي هما التعليم فيهم احسن من بلادك، فهمتيني. دونك راه كاينه بزاف ديال المعايير وبزاف ديال المعطيات اللي خص الانسان يحطها في باله في هذه المسائل ديال المنح والفرص يعني الدراسه او التعلم في الخارج. شكرا عادل. واحد السؤال اخر على مثلا من بعد التجربه ديالك وهادشي كامل اللي دوزتي مع اللي دفعتي وداك كتقبل كتريفيزا، يعني شنو هما بعض الامور اللي زعما اللي كيوقع فيهم الطالب واللي ممكن يوقع فيهم الطالب فاش كيدفع مثلا شي بوكس ولا شي حاجه؟ شنو هما هاد الامور اللي كيخلي هذاك الدوموند ديالو كيتريفيزا؟ نسولك نيت فاش هضرتي دابا على البروبوزون، دابا مثلا كما قلتي دفعتي 4 ديال لي بروبوزون، واش كتدفع واحد النموذج بروبوزل واحد كتدفعوا بهاد لي 4 مثلا بورس، ولا كل بورس كدير مثلا بروبوزل ديالها خاص، يعني واحد ما كيشبهش الاخر؟ حيت هي نورمالمون الحاله كيفاش خصها تكون باش بالنسبه للدكتوراه كاينه جوج اجراءات. كاينه انت كيف ما قلت كيكون عندك انت البروبوزل واجد، عندك البروبليم ها هو، ها لوبجيكتيف فين بغيتي توصل، ها الميثودولوجي دو ريشيرش، ها لي لوجيسيال اللي غنخدم بهم، ها الكالكولير ابليكي، وشحال غادي ياخذ ديال الوقت، وكتمشي وكتبقى طونطي لا شونس، كتبقى تصيفط الناس اللي هما قراب لك لهذاك الدومين في الجامعات. هذا الاجراء باقي ما بغيتش نخدم عليه حيت باقي ما ليدي باقي كنديفلوبي فيها، يعني باقي خدام شويه في لا كارتوغرافي سباسيال ماريتيم، باقي خدام فيها. شنو كندير انا ملي كنلقى واحد لوفر يعني فاكيشن، كتسمى فاكيشن ديال بي اتش دي في واحد الجامعه اللي هي قريبه للمجال ديالي، كندخل كنقرا عليها. هما كيكتبوا واحد لانتروداكسيون، واحد النص كيكتبوا كيقولوا زعما دو لو كادر ديال واحد البروجي، راه بغينا نخدموا مثلا واحد نحسبوا مثلا الكارتوغرافي ديال شي حاجه، غادي نستعملوا الدرون وغادي نستعملوا واحد دي سبيكتر وشي حاجه. كتدخل كيقول لك مثلا حنا يعني خصك تصيفط لنا واحد الريسيرش بروبوزل في الدومين هذا، كندخل كنمشي كنديفلوبي راسي في هذاك الدومين هذاك اللي هو قريب ليا في هذاك الريسيرش، كنقلب على دوك الكي ووردز، كنتانسبيرا من لي زارتيكل اللي تبوبليا في ميم سونس، كنحاول نديفلوبي واحد البروبليماتيك فيا هذوك لي زارتيكل اللي ديجا تبوبلياو مع داكشي اللي هما باغيين انهم يلقاو، وصافي كنبدا ريديجي كنبدا نقاد فوالا كنحاول نحط لهم حتى البيبليوغرافي اللي خدمت عليها في البروبوزل واللي عليها غادي تبازا مثلا في الريسيرش، كنحطها مثلا واحد 10 ديال لي زارتيكل اللي لقيتهم في الريسيرش جيت ولا شي حاجه، كنقول لهم فوالا هما دي زارتيكل اللي مثلا في هذا المجال اللي نتوما خدمتوا عليه، راه واحد السيد مثلا في الجامعه الفلانيه في 2012 راه خدم وها شنو وصل، يعني كنحاول ندير دي كومباريزون وكنبوستولي. دونك يعني هذا كنمشي في الاجراء الثاني ماشي الاجراء الاول، حيت كيف ما قلت لك البروجي ديالي ان شاء الله ملي غادي نكمل البروبوزل ديالو ويبان لي يعني نشوفوا انا هكا كرونولوجيكمون كيفاش كيدوز، فغادي نبدا ديك الساعه غادي ندخل نقلب على لي زونيفرسيتي في العالم كامل وغادي نبدا نصيفط. يعني ديك الساعه ما غاديش نكون مرهون بواحد الموضوع معين، اكثر ما غادي نكون مرهون بالبروف بلونكادرون. دابا يعني بحال كنقولوا لونكادرون كاين والسيجي كاين، انت خصك ديفلوبو ولا خصك تادابطا على داك السيجي وعلى هذاك ولا على هذاك البروف اللي هو كاين. الوغ كو اذا كريتي انت البروبوزل ديالك وبقيتي كتبوستولي فانت كتانفيتي دي شيرشور هما يونكادريوك. تي فوا دونك يعني بحال نقولوا كاينه جوج طرقان، كاينه هادي وكاينه هادي. داكوغ. السؤال الاخر اللي كنتي قلتي لي السؤال ديال زعما الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الطلبه ياك؟ وي داكوغ. الاخطاء راه كيف ما تكلمت قبيله، راه هي مثلا هذه المساله ديال الايميل، هذه المساله ديال لي دوكيومون مثلا ناقصين، لي دوكيومون ما مقادينش، لي تر موتيفاسيون ما مكتوباش مزيان، لي ريكومونداك ماشي شي شيرشور ولا شي واحد كراك كيف ما كنقولوا دو ريفيرونس، يعني ريكومونداك غير شي واحد جا كشارك هذيك الورقه. يعني هادو دي زاستيس كيخلقوا فارق بغض النظر على مثلا النقطه، التخصص، البلد، شي حوايج اللي هما مثلا كيشوفوها الجندر بالانس، مثلا كاينه دي ماستر اولا مثلا دي بورس اللي كتكون دي غير النساء غير المراه، يعني هنا بلا ما تضيع الوقت ديالك، فهما من الديبار كيقول لك هذه ديال مثلا خصينها غير النساء مثلا، ولا غادي نهزوا مثلا واحد النسبه ديال 90% من الاناث.
يعني انت من الاول يعني سي با لا بين انك تغاسبي لينيرجي وتبوستولي، حيت كتلقى يعني واحد النسبه كبيره مثلا غادي يهزوا 20 بنت. دونك يعني بحال اللي الفورماسيون مأطره ومعدله ولا موجهه لواحد الفئه معينه. بحال كتلقى مثلا منح ديال الريفيوجيز ديال هذوك النازحين، ولا كتلقى منح ديال المين نرويجن. مثلا حنا المغرب راه في المين نرويجن، ميدل ايست نورث افريكا في المغرب راه في المين نرويجن. كتلقى منح مثلا ديال الباسيفيك ريجن ديال الباسيفيك، كتلقى منح مثلا ديال ساوث افريكا. يعني كيكونوا سبيسيفيك. يعني انت من الاول ملي كتشوف المنحه فوق بلا ما تضيع الوقت معاها وتمشي تبوستولي، يعني خصك تقرا مزيان لي كونديسيون، واش المغرب مقبول، واش واش المسار الاكاديمي ديالك كومباتيبل مع ديك الفرصه هذيك. فهذو هما الاخطاء اللي كيوقع فيهم الواحد. وكتبقى عاوتاني يعني كيف ما قلنا مساله ديال التنافس، شكون غادي يبوستولي معاك. اذا كانوا غادي يبوستولي يعني ناس اللي هما كومبيتون عليك، فطبعا غادي يهزوهم هما عليك انت. ولكن كيبقى هذا غير استثناء. فكما قلت الرساله ديال الحافز ولا مثلا ملي كيديروا معاك الانترفيو فكتبدل بزاف ديال الحوايج. يعني حاول ما امكن اي مرحله من مراحل التقديم خذها بجديه، خذها وكانك انت الوحيد اللي غادي تبوستولي. وطبعا باش ما تصدمش فحط الاحتمالين بجوج، انهم غادي يقبلوك وانهم ما غاديش يقبلوك. داكوغ، شكرا بزاف عادل. كنتمنى اننا نكونوا طرقنا الماكسيموم ديال المعلومات، نعطينا زعما داكشي اللي غينفع الطلبه، وزعما الماكسيموم داكشي اللي صراحه هو راه هذا السوجي خاصو بزاف ديال الوقت، ولكن باش ما نكثروش على الطلبه والمشاهدين بزاف، نكونوا خفاف الظراف. تماما. شكرا بزاف الاخ عادل، شكرا بزاف على الحضور ديالك والقبول ديال الدعوه. الى زعما باقي عندك شي حاجه ما تضيف مرحبا. اللي غادي نضيفوه هو يعني الشباب ما يكلوش وما يملوش وما يعياوش من هذه المساله هذه، فيقدموا الفرص. فكنأكد لكم وكنضمن لكم ان يعني المسار الاكاديمي والمهني والاسري وبزاف ديال المسائل فغادي تبدل تماما. فيعني توكلوا على الله وجدوا الوثائق ديالكم كيف ما قلنا، قدموا المنح، ما تعكزوش. الانسان ما يتحبطش، يشتغل على راسو، يطور المهارات اللغويه ديالو، يطور المهارات في التعامل مع الحاسوب، يطور مهارات التواصل ديالو، والله ولي التوفيق. وشكرا لاله سكينه وجميع مكونات النادي واعضاء يعني ديال المكتب ديالكم في جامعه بن زهر. صراحه خصني نزور اكادير وخصني نزور جامعه بن زهر، ما كتبليش نزورها في واحد الكولوك. ان شاء الله كنتمنى يعني في القريب تتاح لي الفرصه ونزور مدينه اكادير، ونزور يعني جامعه بن زهر، ونمشي للمتحف ديال النيازك اللي كاين تماك، والأوبسيرفاتوار سوا اللي كاين في قليمين. دونك يعني المنطقه صراحه فيها بزاف ما يدار، وعجباتني المنطقه، مشيت لها شي 2 ولا 3 فوا. دونك كنتمنى ان شاء الله تجي شي فرصه ونكونوا تماك ونخدموا ان شاء الله شي اتولي يكون مزيان الطلبه كاملين، ويكون فيه اونكادرومون، ويكون فيه يعني بزاف ديال المعلومات اللي نقدروا نبارطاجيوها معهم الفاس. شكرا لجميع المتتبعين اللي تكبدوا العناء ديال مشاهده الفيديو هذا كامل وهذه المعلومات القيمه اللي بارطاجيناها. وشرف لي انني كنت معك انا سكينه، والله يخليك. شرف لينا، شكرا بزاف. شكرا بزاف، شرف لينا. ومشاهدينا الكرام، وصلنا للاخر ديال الحلقه ديالنا، الحلقه الثانيه من برنامج ديال جلسه علميه اللي كيقدموا نادي الشباب الباحثين للكيمياء والبيئه بكليه العلوم بأكادير. دونك شكرا بزاف على الاستماع ديالكم للحلقه والمشاهده، وباش تعاونونا شويه وتحفزونا شويه ونعطيو المزيد. نتمنى انكم تعاونونا باللي جيم ولي بارطاج. وشكرا بزاف والسلام عليكم.